السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شهيوات ووصفات خديجة. اليوم ان شاء الله غنحضر لكم واحد السيروم ديال البرد او الزكام اللي كنحضروه باللفت والعسل الحر، وزعما ناجح 100% ومجربينه، هو اللي كنستعملوه للوليدات ديالنا وفي الدار، وغيجربوه وان شاء الله راه غادي يكون خير بسم الله. كنحتاجوا لهذا السيروم العسل الحر، اللفت هذا اللفت البلدي اللي تيكون اللون ديالو هكا، وعلى فكره وناخذوه يكون جديد. انا هذا راه غسلته ورقدته في الماء والخل، عاد حيدته منه باش داك الوسخ اللي فيه وداكشي كيحيد. بسم الله على بركه الله. كنحيدوا ليه هذا، ضروري نرقدوه في الماء والخل لان تيكون عريان وغادي نديروه ما طيب ما والو. خصنا على فكره يكون لفت جديد، الا كان قديم ما نستعملوش، وضروري نديروه في الماء والخل في الاخر ملي نغسلوه باش داك الوسخ وداك الشيء ديالو كيحيد. كنشدو هاد اللفت ديالنا وكنحطوه مزيان باش يطلق لينا. دابا هاد اللفت ما كنقشروش، ما كنحيدش ليه القشره ديالو كامله، هادو حيدتهم غير الا بانت لي فيهم شي ضريبه ولا شي حاجه. بالافضل كنخليوه بالقشره ديالو، ولكن يكون مغسول مزيان، وملي نغسلوه نقيو عاد نديرو في الماء والخل. ها هو اللفت ديالنا دابا حكيناه تيولي بحال هذا الشكل هذا. كنجيبو قرعه ديال الدجاج، بسم الله، كنديروه كنوضعوه في هذه القرعه. كنكونوا القرعه هي غسلناها مزيان وطيبناها، وبالافضل تكون قرعه دجاج ما تكونش بلاستيك. كنديروا العسل الحر على فكره. دابا ملي كنخلطوه كنديروا فيه العسل كنبيتوه في الثلاجه ليله، عاد كنصفيوه وكنبداو نستعملوه. دابا انا درت 3 المعالق كبار ديال العسل، وكتبقى بالنسبه للعسل على حسب الكميه اللي درنا ديال اللفت. انا راه حضرته غير بغي نوريكم الطريقه ديالو كيفاش. على فكره هاد السيرو جوج الناس ما يشربوش، الاطفال ديالنا اللي ما مكملينش العام والمراه الحامله. انا كنعرفوا العسل الوليدات الصغار ديالنا اللي ما مكملش عام ما كنعطيوش العسل، وبالنسبه للدري اللي فايتين العام كنعطيه ليهم معلقه صغيره في الصباح ومعلقه ملي بغى ينعس. وغير جربوها والله تا ناجحه 100%، وهي اللي كنديرو انا. تستعملوا هذا السيرو هذا 6 ايام حتى 7 ايام، وبالافضل نبقاو نديرو غير ديال 3 ايام، ما نديروش اللي يدينا 7 ايام كامله. ها هو. وبالنسبه للفت ما يكونش فيه الماء والقرعه ما يكونش فيها الماء، يكون القرعه ناشفه من الماء واللفت ناشف، ما خاصش يكون فيه الماء. ولو هذا اللفت هذا كيطلق الماء ما خصناش نديرو هكا. ها هو دابا انا هذا حضرته من البارح. ها هو هذا بيت في الثلاجه من البارح درناه، كيطلق هذا الماء مع داك العسل ديالو.
كنصفيو بهاد المصفى هادي هكا مزيان، ما يكونش في الفريغو، يكون غير في الثلاجه. بالافضل نديروه غير في الباب ديال الثلاجه او الدفا. كيخرج لينا هاد السيرو هذا بحال هاد الشكل هذا. وانا قلت نشارك معكم هاد الوصفه زعما في سبيل الله، انا ما باغا منكم والو، حاجه وحده الله يرحم لكم الوالدين اللي دارت هاد الوصفه وجرباتها توريها للناس، بالخصوص الناس ديال الباديه كيكونوا معرضين لهاد البرد بزاف. بحال الوليدات الصغار معلقه هكا في الصباح قبل الفطور ومعلقه قبل العشاء، عفوا معلقه ملي بغى ينعس. وكنديروه في قرعه ديال الدجاج كنا نظفناها مزيان. وها هو السيرو ديالنا دابا وجد. ونديرو هذا نتبعوه مده ديال 7 ايام حتى ل6 ايام، معلقه قبل الريق على الريق في الصباح، ومعلقه حتى تبغي تنعسي. وجربوها وان شاء الله باذن الله غتعطيكم واحد النتيجه ناجحه 100%. ونطلب الله سبحانه وتعالى الشفاء للجميع، ونتمنى ان شاء الله ديروها تعجبكم وتشافينا وتشافيكم يا رب.